شي هذا فطومة مسويته مخصوص عشاني انا. حقي انا اكل معاك. طلب مخصوص المحشي. بعد كبدي والله صديقتي، بعد كبدي شايلت لي نكصة من المحاشي لأن تدري أنا حلقة ومصقرتها، هي يا دوب كليت حبتين فعطتني عشان باكر اتغدى فيه. شكرا. أعطيها عشان يطلعونك. طلعتها من المدرسة عشان أروح أشتري من الفرضة خضرة وفاكهة ولحق حق فجولة. آخ اليوم يوصل السايق، اليوم بحيل الله يوصل وارتاح. اليوم جمال يوصل. ترسمين بيج بن؟ تقول ليش طلعتيني من الفنية برسم بيج بن. طبعا قاعدة انقي من القفاطين المغربية. شوفوا هذه وشوفوا هذه. كنت ماخذت لي غفوة. أنا من النوع اللي ما ينام الظهر، وخذيت لي شوية غفوة. هذه اللي كسرت النعاس، هذه حلوة. شوفوها وايد حلوة هذه، وهذه حلوة. Okay, I will take this one, this and this. هذا اثنين. ايه هذا اثنين. Okay هذه ويا هذه. واخيرا رجع هال effect، اخيرا. المهم باركولي، سايقي وصل، جمال وصل. الويخق صح؟ 4 كيلو نزلت، تبارك الرحمن، لا اله الا الله محمد رسول الله، ما شاء الله. 4 كيلو نزلت. طبعا انصفط الوي، اول ما يبين الوي انصفط. المهم انا وايد سعيده، عطيته راحه مسكين، خليه ينام شبع نوم، لان جاي واصل المطار 3 ساعات كان ينطر جناطه ما وصلوا. فخليه اليوم، خليه يريح، باكر مهمته المدارس وبس. الحمد لله انا سعيده في قمه السعاده. وبنتي الحلوه الجميله فجوره مريضه، وديها الطبيب، بعدين اطلع اروح مشوار انا وهيونه شعيبي. الحين ترى موسم صفري، الكل مريض، الكل انفلونزا، الكل مزكم، فديروا بالكم. الله الله بالزنجبيل، الله الله بشاي الليمون، ديروا بالكم، قووا مناعتكم، فيتامين سي بعد. صدق انا عندي اليوم. السلام، شلونكم؟ ابي اسولف لكم شوي عن هال palette اللي تو نزل من اوفرا. طبعا هذا ال palette شنو ميزته؟ هذا أقوى palette نزل من أوفرا. أول شيء الحلو فيه إن سعر هذا كله 27 دينار. نسويه كذي تغاضوا عن أصوات الشغل والعمال، ما عليه. حلو. أول شيء سعره 27 دينار. شنو المزيز الميزة اللي فيه؟ إن هذا فيه واحد best، يعني هو من ال best seller بالإضاءات معروف. في ال banana powder، وفي البرونز، وفي البلاشر، وفي ال eye shadow. طبعا هذا ال palette ينفع حق كل شيء كامل كامل الله. هذا نزلوه من اوفرا مرة واحدة وما راح يتكرر. الطقة بلشت، ما راح يتكرر مرة ثانية. نفس الاشياء اللي تنزلها اوفرا مرة واحدة وبعد ما ترجع تنزلها. شفتوا الإضاءات الجميلة، ال contour، ال banana shadow، وايد وايد وايد. يعني هذيلي شادوات، كونتورات، banana shadow، إضاءات، contour، وايد وايد حلو. bronzer، هذا برونز، هذا برونز، وايد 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 حلو. فهذا بعد نزل مرة واحدة وبعد ما راح ينزل. من الأشياء اللي المهم بنات، هذا سويناه مدة يومين، لحقوا عليه. box كامل، جميع أنواع ماسكات ال eco، حق الشعر المصبوغ، حق الديتوكس، حق الشعر المجعد، المنكوش، الناشف، كل أنواع الشعر، مع أميرة لندن. صار من 52 دينار إلى 42 دينار الحين لمدة 2 days، يومين. لحقوا عليه لا يطوفكم. عاد هذا ال eco صدق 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 صدق، هذا لا يطوفكم. يلا عليكم بالعافية. بنات، شوفوا شوفوا شنو صار. شوفوا نساء تو بلغوني اليوم يوم الساعة صورة لكم كم سعره؟ 27، الحين سووا عليه خصم 19 ونص. لحق يا ما تلحق، قصدي لحقي يا ما تلحقين. يلا خوش خصم ياكم. ايوه عاشوا عاشوا عاشوا.